السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غنديروا التصحيح ديال الوطني 2007 الداله العدديه ياك. اولا غنبدا بالخاصيات ديال الاشتقاق، كيفاش نحسبوا الاشتقاق ديال اكس والاكسبوننسيال واللوغاريتم. صافي. آه، مثلا بغينا الاشتقاق ديال اكس اس 4. اكس اس 4 شنو كنديروا؟ كنزلوا داك الاس، يعني المشتقه ديال هذه، كنزلوا داك الاس وكنقصوا من الاس واحد. يعني المشتقه ديال اكس اس 4 كنزلوا الاس اللي هو 4 وكنديروا اكس، وهاد الاس كنقصوا منه واحد، يعني 4 ناقص واحد كتساوي 3. صافي. اذا المشتقه ديال اكس اس 4 تساوي 4 اكس اس 3. غنديروا مثال اخر. مثلا المشتقه ديال 5 اكس اس 3. كنديروا نفس الطريقه، كنزلوا الاس وكنقصوا من الاس واحد. يعني الا نزلنا ديك 3 حدا اكس غتولي 5 في 3. 5 في 3 شحال كتعطينا؟ 15. كنديروا اكس 3 ناقص واحد كتعطينا جوج. صافي. يعني في جميع الدول ديال اكس العاديه كنقصوا من الاس واحد وكنزلوا الاس هو الاول وكنقصوا منه واحد. دابا غنديروا المشتقه ديال الاكسبوننسيال. كيفاش كنحسبوا المشتقه ديال الاكسبوننسيال؟ مثلا عندنا بصفه عامه بغينا المشتقه ديال او اس واحد الداله. او اس يو اكس. اش كتعني يو اكس؟ يعني واحد الداله. مثلا او اس اكس، او اس ناقص اكس زائد واحد. المهم غنديروا امثله. شنو هي المشتقه ديال هادي؟ كنزلوا الاس كنديروا ليه الاشتقاق، يعني يو اكس كنديروا لها بريم بوحدها ياك، وكنضربوا في نفس الداله او اس يو اكس. صافي. هادي بصفه عامه. غنديروا امثله. مثلا بغينا الاشتقاق ديال او اكس ناقص واحد. بغينا المشتقه ديال هادي. اشنو كنديروا؟ كنزلوا الاس كنديروا ليه الاشتقاق، يعني اكس ناقص واحد بريم في نفس الداله. كنضربوا في نفس اكس ناقص واحد وكنحسبوا المشتقه ديال اكس ناقص واحد راه تساوي واحد في او اس اكس ناقص واحد. صافي. دائما في الاكسبونونسيال كنزلوا الاس كنديروا ليه الاشتقاق وكنضربوا في نفس الداله اللي تعطات لينا نديروا ليها الاشتقاق. صافي. غنديروا مثال اخر. مثال ثاني. مثلا او او اس ناقص اكس. بغينا المشتقه ديال او اس ناقص اكس بريم تساوي. كنزلوا الاس، يعني ناقص اكس بريم في او اس ناقص اكس. صافي. المشتقه ديال ناقص اكس راه تساوي ناقص واحد، كنعوضوها بناقص واحد في او اس ناقص اكس. هذه هي المشتقه. اذا الخاصيه راه باينه، كنزلوا الاس كنديروا لها الاشتقاق وكنضربوا في نفس الداله اللي تعطات لينا نديروا لها الاشتقاق. صافي. دابا غنوريكم الطريقه ديال اشتقاق اللوغاريتم اللين. غنديرو بصفه عامه ياك. مثلا عندنا اللوغاريتم ديال واحد الداله في الداخل ديال اللين غنسميوها يو اكس.
هاد اي اكس تقدر تكون اكس زائد واحد ولا اكس ولا اكس استثناء، المهم على حسب. ياك بغينا المشتقة ديال هادي يعني بريم، شنو كنديرو؟ كناخدو داكشي اللي لداخل ديال اللين كنديرو بعدا كسر بحال هكا، كناخدو داكشي اللي لداخل ديال اللين في البسط ديال الكسر كنديرو ليه الاشتقاق، يعني اي بريم لي اكس، يعني المشتقة اللي اي اكس. ياك وكنقسمو على اي اكس بلا بريم. هذه هي الخاصية. صافي كناخدو داكشي ديال الداخل الفوق كنديرو بريم، وفي المقام ما كنديروش بريم، كنخليو هكا. ياك كنديرو مثال، مثلا بغينا الاشتقاق ديال اكس زائد واحد، هادي بريم تساوي، غنطبقو الخاصية، غنديرو كسر، غناخدو داكشي ديال الداخل بريم، يعني اكس زائد واحد بريم، وكنقسمو عاوتاني على اكس زائد واحد بلا بريم، وغنحسبوها. اكس زائد واحد بريم شحال كتعطينا؟ واحد، واحد على اكس زائد بريم. نفس الطريقة في جميع سميتو ياك اللوغاريتم، كناخدو داكشي ديال الداخل بريم على داكشي ديال الداخل بلا بريم. دابا غنمشيو نديرو التصحيح ديال الدالة ديال الوطني 2007. اذا الاسئله راه عندكم ياك، وغنديرو غير التصحيح، غنديرو السؤال الاول السؤال الثاني، كل سؤال غنديرو ليه التصحيح، والاسئله راه عندكم. السؤال الاول هو احسب جي بريم ل اكس، يعني غنحسبوا المشتقه ديال جي اكس. جي اكس راه تعطات في المعطيات، راه عندكم في المعطيات، يعني غنحسبوا جي بريم ل اكس تساوي او اس ناقص اكس زائد اكس ناقص واحد كله بريم، يعني الاشتقاق تساوي، كنديروا المشتقه ديال هادي بوحدها ياك، اكس بوحدو ناقص واحد بوحدو. وتذكير خاصيه ثانيه، اي عدد المشتقه ديالو تساوي صفر، مثلا واحد الاشتقاق ديال واحد هو صفر، الاشتقاق ديال 100 هو صفر، الاشتقاق ديال جوج هو صفر، اي عدد المشتقه ديالو هي صفر. صافي. المهم غنديرو الاشتقاق ديال او اس ناقص اكس، يعني كنزلو الاس كنديرو ليه بريم في الداله نفسها ياك. اذا المشتقه غنديروها بالتفصيل ياك، يعني ناقص اكس بريم في او اس ناقص اكس زائد المشتقه ديال اكس راه تساوي واحد، واحد، والمشتقه ديال ناقص واحد كيف ما قلنا اي عدد المشتقه ديالو تساوي صفر، يعني زائد صفر تساوي، غنحسبوا هذه المشتقه ديال ناقص اكس تساوي ناقص واحد، ناقص واحد، ناقص واحد في او اس ناقص اكس زائد واحد، غنحيدو داك الصفر غنقادوها مزيان، يعني تساوي واحد ناقص او اس ناقص اكس. هذا هو الجواب، يعني جي بريم تساوي ناقص واحد ناقص او اس ناقص اكس. دابا غنديرو الاستنتاج. استنتج لنا جي التزايدية على صفر زائد ما لا نهاية، والتناقصية على ناقص ما لا نهاية حتى لصفر. حنا غنديرو جدول التغيرات، من الجدول التغيرات غيبان لينا واش هي تزايدية على صفر زائد ما لا نهاية، وتناقصية على ناقص ما لا نهاية حتى لصفر. اولا غنحطو المعطيات اللي عندنا، حسبنا جي بريم ل اكس ياك، اذا جي بريم ل اكس تساوي واحد زائد اولا ناقص او اس ناقص اكس. هادشي اللي لقينا في جي بريم ياك. دائما دائما الا بغينا نديرو جدول التغيرات، ملي نحسبو
المشتقة كنحلو هاد المعادلة. داكشي اللي لقينا في المشتقة كنديروه يساوي صفر، كنحلو ديك المعادلة. يعني غنديرو واحد ناقص او أس ناقص إكس تساوي صفر، ونحلو ديك المعادلة، والنتيجة اللي لقيناها غنديروها في الجدول التغيرات. صافي. دائما بالنسبة لهادوك اللي مكيعرفوش كيفاش يديروا الجدول التغيرات، صافي، دائما داكشي اللي لقينا في المشتقة كنديروها تساوي صفر وكنحلو المعادلة. يعني غنحل المعادلة ديالنا، يعني واحد ناقص او أس ناقص إكس تساوي صفر، غنحلو هاد المعادلة. يعني إلا خدينا واحد لديك الجهة غيولي ناقص واحد، يعني ناقص إكس أس ناقص إكس يساوي ناقص واحد. يعني ناقص مع ناقص غيمشي غتبقى لينا او أس ناقص إكس تساوي واحد. حنا بغينا نحددو إكس، اشنو غنديرو؟ غنلبسوهم اللوغاريتم. علاش؟ حيت اللوغاريتم مع الاكسبونونسيال كيمشي، غتبقى لينا غير ديك ناقص إكس. كنديرو لين او أس ناقص إكس تساوي لين ديال واحد، يعني لبسنا اللوغاريتم للطرفين. كيف ما قلنا اللوغاريتم اللين مع الاكسبونونسيال كيمشي، كيتختزل، كيبقى لينا ناقص اكس. ناقص اكس تساوي اللوغاريتم ديال واحد. كيف ما عرفنا اللوغاريتم ديال واحد يساوي صفر، غنعوضوه بصفر. يعني ناقص اكس تساوي صفر، ومنه اكس نيت تساوي صفر، غنحيدو داك ناقص. صافي. حنا دابا لقينا اكس تساوي صفر. دابا غنديرو جدول التغيرات. هاد النتيجة غنستغلوها في جدول التغيرات. هاد اكس تساوي صفر، النتيجة اللي لقيناها في الحل ديال المعادلة جي بريم تساوي اكس، لقينا فيها صفر. غنديرو جدول التغيرات بحال هكا. عطاونا من ناقص لا نهاية تل زائد لا نهاية. شحال لقينا في المعادلة اللي قلنا؟ لقينا صفر. غنديرو هنا صفر، يعني داكشي اللي لقينا في المعادلة. وكنديرو هنا ديك المعادلة اللي حلينا. شنو ديك المعادلة؟ واحد ناقص او اكس. صافي. يعني تنعدم في صفر، كنديرو بحال هكا، تنعدم في صفر. هذا هو الحل. كنجيو لحدا اكسبونونسيال. شوف، كنجيو حدا الاكسبونونسيال. اش من اشاره عندنا حدا الاكسبونونسيال؟ عندنا ناقص، وغنشوفوا الاشاره ديال الاس. حتى هي عندنا ناقص، يعني داك ناقص اللي في الاس وناقص اللي حدا الاكسبونونسيال كنضربوهم. ناقص في ناقص شحال كيعطينا؟ زائد. اذا هاد الاشاره دائما كنديروها على اليمين، على اليمين ديال داك الحل. هاد الحل هذا يعني ناقص في ناقص تساوي زائد، غنديرو هنا زائد. صافي. الا درنا هنا زائد يعني هنا غنديرو العكس ديال زائد. شنو هو العكس؟ هو ناقص. صافي. الطريقه مفهومه ياك؟ كناخذوا الاشاره اللي حدا اكسبونونسيال هي ناقص، وكنضربوها في الاشاره ديال الاس، يعني ناقص في ناقص. وهاد الاشاره هذه كنديروها على اليمين، على اليمين ديال الحل. الحل هو صفر لقينا في المعادله، يعني زائد ناقص. اش كتعني زائد؟ يعني تزايديه، طالع، وناقص يعني نازل. صافي. ومنه غنديرو الجواب. ومنه حسب جدول التغيرات لدينا جي بريم تناقصية تزايدية من صفر تل زائد لا نهاية، وتناقصية من ناقص لا نهاية حتى صفر. غنكتبو صافي. هذا هو الجواب. يعني من
يعني جي تناقصية في ناقص لنا صفر وتزايدية في صفر زائد ما لا نهاية. هذا هو الجواب. صحيح. اذا غنمسح، غنخلي جدول التغيرات غنحتاجو في السؤال الثالث. بين ان جي اكس اكبر او يساوي صفر. غنوريكم واحد الطريقه. اولا غنخليو جدول التغيرات، غنحسبوا الصوره ديال صفر. هاد صفر غنحسبوا الصوره ديالو بجي اكس. شحال كيساوي؟ ولا تنحسب صفر يعني كتعطينا صفر نيت صفر. صافي. اذا الصوره ديال صفر تساوي صفر، اولا غنديروها جي لصفر، يعني الصوره ديال صفر بجي. اذا عندنا واحد الخاصيه. شوف، عندنا هذه قيمه دنويه ياك نازله لتحت، يعني غنديروها بحال هكا. هذه خاصيه خصك تعقل عليها. جي لصفر كنديروها اكبر او تساوي جي لاكس. هذه راه ساهله تحفظ. عندنا جي لي اكس، جي لي صفر نازله القيمه الدنويه، يعني غنديروها اصغر من جي لي اكس. الا عندنا العكس، مثلا نوريكم العكس بحال هكا. عندنا المنحنى بحال هكا، جي لصفر. الا عندنا العكس، يعني جي لي صفر كاينه في الفوق، غتكون كبيره على جي لي اكس، يعني جي لي صفر اكبر او يساوي من جي لي اكس. صافي. مفهوم هاد الخاصيه؟ راه دائما كاينه في الوطني، هاد الخاصيه دائما كاينه في الوطني. دابا بغينا نحددو ان جي لي اكس اكبر من صفر. صافي. الا درنا هاد القضيه هادي غنعوضو غير جي لي صفر، راه تعطات في المعطيات، ديال التمرين. شحال كتساوي جي لصفر؟ تساوي صفر. اذا صفر اكبر او يساوي جي لي اكس. هذا هو الجواب. صافي. عقلوا على هادي مزيان. الا كانت قيمه دنويه كنديروها اصغر من جي لي اكس، الا كانت في الفوق كنغيروا هذا الرمز، كنديروها اكبر او يساوي جي لي اكس. صافي. هذا هو الجواب. اش كتعني جي لي اكس اكبر من صفر؟ يعني جي لي اكس موجبه. صافي. غنمسحو. السؤال في نفس سميتو. ثم استنتج ان او اس ناقص اكس زائد اكس اكبر أو يساوي واحد. بينا ان جي لي اكس اكبر أو يساوي صفر. هادي بينا ياك. اذا غنعوضو جي لي اكس بالتعبير ديالو. جي لي اكس شحال كيساوي؟ او اس ناقص اكس زائد واحد ناقص واحد اكبر أو يساوي صفر. غنديرو او اس ناقص اكس زائد اكس، داك ناقص واحد غنردو لداك الجهه، غيولي زائد واحد. صافي. الجواب سهل. صافي. هذا هو الجواب. دابا غنمشيو للسؤال الموالي ياك. عقلوا على هادي غنحتاجوها ياك. اش كتعني هادي؟ نقادوها مزيان. او اس ناقص اكس زائد اكس اكبر يساوي واحد، يعني هاد التعبير هذا موجب كبير على واحد. مثلا هذا يساوي جوج، يعني جوج اكبر من واحد. يعني غنحيدو داك واحد كاع ونديرو صفر، يعني التعبير هذا موجب. الا كان اكبر من واحد يعني موجب. دابا غنمشيو
اثنان ياك. بين أن حيز التعريف الدالة اف هو ار. يمكن استعمال نتيجة السؤال واحد اثنان. خصنا نبينو أن الدالة اف، غنكتبو الدالة اف بعدا اف تساوي اكس اكس ناقص زائد اكس. خصنا نبينو أن الدالة تساوي المجموع التعريف ديالها تساوي ار. اذا شنو قلنا في الخاصيات ديال مجموع التعريف؟ الى عندنا اللين كناخذوا داكشي اللي الداخل ديال اللين كنديروه اكبر قطعا من صفر. الى عندنا الجذر كناخذوا داكشي ديال الداخل ديال الجذر كنديروه اكبر يساوي صفر. الى عندنا المقام كنديروا المقام يخالف صفر. شنو عندنا هنا؟ عندنا المقام، اذا غنديروا المقام يخالف صفر. اذا اكس ينتمي الى دي اف يكافئ اكس ينتمي الى ار اكس زائد او ناقص اكس خصو يخالف صفر. يخالف صفر ياك. ولكن حسبنا في الاول في السؤال ما قبل هذا السؤال بينا ان اكس زائد او اس ناقص اكس اكبر من واحد. اش كتعني اكبر من واحد؟ يعني مثلا تساوي جوج للفوق. واش يمكن تساوي صفر؟ لا، ما يمكنش تساوي صفر. يعني التعبير هذا دائما اكبر من صفر، يعني يخالف صفر اصلا. ومنه دي اف يساوي ار. علاش؟ حيت المقام موجب ما عمره غيساوي صفر. الا كان المقام موجب يخالف صفر، يعني ديريكت دي اف تساوي ار. راه بينا في السؤال ما قبل هذا السؤال. نبين ان اف تساوي واحد على، اذا خصنا نبينو ان اف تساوي واحد على او واحد على واحد زائد واحد على اكس اس اكس او اس اكس ياك. غنبداو من اف لاكس ياك. اف لاكس تساوي ان اف لاكس تساوي اكس على اكس زائد او اس ناقص اكس تساوي غنمشيو بالخطوات حتى نلقاو واحد على واحد زائد واحد على اكس في او اس ناقص اكس. صافي. اذا هنا في المقام غنعملو بنا او اس ناقص اكس. او اس ناقص اكس غنعملو او اس ناقص اكس في المقام. اذا او اس ناقص اكس عامل ل اكس على او اس ناقص اكس زائد واحد. صافي. تساوي هاد او اس ناقص اكس غنردو للفوق غيولي او اس اكس. علاش؟ حيت مثلا واحد على ناقص على اكس اس ناقص واحد راه يساوي اكس. داك الاس اللي سالب الا ردينا الفوق كيولي زائد، يعني او ل اكس في اكس على اكس. هاد او عاوتاني اس ناقص اكس غنردو للفوق غيولي او اس اكس، يعني اكس في او اس اكس زائد واحد. صافي. تساوي، غنحسبوها مزيان غنقدوها مزيان. غنقسمو البسط والمقام على او اكس في اكس. غنقسمو على هادي او اكس في اكس. غنقسمو المقام والبسط. الا قسمنا البسط على او اس اكس في اكس غتعطينا واحد.
غتعطينا واحد، وغنقسمو عاوتاني المقام حتى هو، يعني اكس في او أس اكس زائد واحد كل على اكس في او أس اكس. قسمنا المقام والبسط على اكس في او أس اكس. غنمسح هنايا باش نكملها هنا. تساوي شحال لقينا قلنا؟ قلنا واحد على اكس او اكس زائد واحد كل على اكس في او اكس. هادشي اللي لقينا ياك. تساوي، وغنديرو تساوي وغنديرو واحد الكسر واحد. التعبير اللي لتحت غنفرقو داك المقام عليهم صافي. اكس في او اس اكس على اكس في او اس اكس زائد واحد على اكس او اس اكس، يعني اكس في او اس اكس على اكس في او اس اكس زائد واحد على اكس او اس اكس. غنحسبوها تساوي واحد. هادي غتعطينا واحد حيت نفس بحال المقام بحال المقام بحال البسط، يعني غتعطينا واحد زائد هادي غتبقى نفس سميتو واحد على اكس او اكس اكس او اكس. هادي هي صافي. لقينا هادي. هذه هي النتيجة. إذا دابا غنبينو النهايات. غنحسبو النهايات ياك. عندنا باين أن ليميت إكس يؤول إلى ناقص لا نهاية لإف لإكس تساوي صفر، و ليميت عند زائد لا نهاية تساوي واحد. غنبداو بناقص لا نهاية ياك. ديك اف لإكس راه ما غنحسبوهاش بالاولى ياك، ما غنحسبوهاش باف لإكس الاولى، غنحسبوها بهاد اف لإكس اللي لقينا دابا، اللي بينا دابا ياك، باش تكون سهله في الحساب. اذا غنحسبوا الليميت اكس يؤول الى ناقص ما لا نهايه اف لإكس صحيح. غنديروها تساوي ليميت ناقص ما لا نهايه. قلنا غنحسبوها بالداله اللي لقينا دابا ياك، واحد على واحد زائد واحد على اكس في او اس اكس صافي. تساوي غنذكركم بالخاصيات ياك، الخاصيات ديال الليميت. اول خاصيه هي ليميت اكس يؤول الى ناقص ما لا نهايه ل او ل اكس تساوي صفر صافي. دائما الى عندك او اس ناقص ما لا نهايه كتعطينا صفر صافي. هادي بين الخاصيه اكس يؤول الى ناقص لا نهايه ل او اكس تساوي صفر. وعندنا هاد الخاصيه عاوتاني ليميت اكس يؤول الى ناقص ما لا نهايه اكس في او ل اكس تساوي صفر. هاد جوج راه خاصيات من بين الخاصيات ديال الاكسبونونسيال صافي. اذا نكملوا النهايه ياك. اذا عندنا الى عوضنا بناقص لا نهايه، هاد الخاصيه اللي قلنا ياك، يعني هادي تساوي صفر عند ناقص لا نهايه. هادي تساوي صفر. واحد على صفر، واحد على صفر شنو كيعطينا؟ كيعطينا زائد لا نهايه، زائد لا نهايه زائد واحد. اذا هادي كتعطينا زائد لا نهايه ياك.
زائد لا نهاية زائد واحد كيعطينا زائد لا نهاية. اذا المقام كلشي كيعطينا زائد لا نهاية و... وكنديرو عاوتاني واحد على زائد لا نهاية كتعطينا صفر. من بين الخاصيات دائما الى عندنا زائد لا نهاية في المقام وعدد في الفوق كتعطينا صفر. صافي. اذا هاد النهاية ديال المقام بوحدو كتعطينا زائد لا نهاية، ولكن واحد على زائد لا نهاية كتعطينا صفر. اذا كنديرو صفر، كنديرو التعليل. لان ليميت ناقص لا نهاية اكس في او اس اكس تساوي صفر، و ليميت ناقص لا نهاية واحد على اكس في او اس اكس تساوي زائد ما لا نهاية. صافي. هذا هو التعليل. اذا راه بينا ان ان النهاية تساوي صفر ايضا ناقص ما لا نهاية. غنحسبوا النهاية الاخرى. دابا غنحسبوا عند زائد لا نهاية. زائد لا نهاية. نذكروا عاوتاني الخاصية ديال زائد لا نهاية للاكسبونسيال ياك. ان هاد الخاصية هادي ليميت اكس يؤول الى زائد لا نهاية اكسبونسيال اكس تساوي زائد لا نهاية. هادي من بين الخاصيات. وعندنا عاوتاني ليميت اكس يؤول الى زائد لا نهاية اكس في اكسبونسيال اكس تساوي زائد ما لا نهاية. هذه خاصية أخرى. صافي. كلهم كيساوي زائد ما لا نهاية. وخاصية أخرى ياك خصنا نعرفوها. إلا عندنا واحد على زائد لا نهاية تساوي صفر. صافي. دائما إلا عندنا زائد لا نهاية أو ناقص لا نهاية في المقام كتعطينا صفر مباشرة. إذا غنحسبو النهاية ديالنا ياك بالدالة اللي لقيناها في السؤال. في السؤال جوج ألف غنديرو ليميت عند زائد لا نهاية يعني واحد زائد واحد على اكس اكسبونسيال اكس تساوي يلا كل اكس عوضو بناقص زائد لا نهاية. إلا عوضنا اكس في اكسبونسيال اكس بزائد لا نهاية يعني غتعطينا صفر. غتعطينا زائد لا نهاية على حسب الخاصية ياك. هادي بوحدها غتعطينا زائد لا نهاية. إلا خدينا واحد على زائد لا نهاية كتعطينا صفر، يعني هادي كتعطينا صفر، هادي كتعطينا صفر. إذا غيبقى لينا واحد. صفر زائد واحد في المقام، هادشي في المقام. صفر زائد واحد يعني واحد ياك. إذا بقى لينا في المقام واحد والبسط واحد. واحد على واحد شحال كيعطينا؟ واحد. صافي. غنديرو كاع التعليل. لأن ليميت واحد على اكس او اكس تساوي صفر. اكس يؤول الى زائد مليون. صافي. راه بينا دابا جوج النهايات ياك. غنديرو التأويل الهندسي. شنو هو التأويل الهندسي؟ في الفروع اللانهائية والمقاربات دائما إلى لقينا في النهاية عند زائد لا نهاية أو ناقص لا نهاية عدد إكس يؤول إلى لانفيني ولقينا عدد كنقولوا سي اف يقبل مقارب معادلته إيكغيك يساوي داك العدد اللي لقينا. صافي. دائما إلى حسبنا النهاية إكس يؤول إلى زائدة وناقص لا نهاية تساوي عدد كنديرو اف السي اف يعني المنحنى يقبل مقارب معادلته إيكغيك يساوي ديك النتيجة اللي لقينا في النهايات. يعني هنا عندنا جوج تأويلات، جوج نتائج. يعني سي اف التأويل الأول سي اف يقبل مقارب معادلته إيكغيك
يساوي شحال لقينا في النهاية الأولى؟ صفر، يعني إكغيك يساوي صفر على المقارب الأول. النتيجة الثانية سي لي إف يقبل مقارب معادلته إكغيك شحال لقينا في النهاية الثانية؟ واحد. صافي، هذا هو التأويل الهندسي، يعني تأولنا هندسيا. صافي، غنمسحو السبورة دابا. إذا دابا غنمشيو للاشتقاق ديال اف. قلنا دابا غندير الاشتقاق ديال اف لاكس، المشتقة ديال اف لاكس غنبينوها تساوي داك التعبير اف لاكس، اف بريم لاكس تساوي اكس على اكس زائد او ناقص اكس أس ناقص اكس بريم. خصنا نحسبو هاد المشتقة ونبينوها انها تساوي داكشي اللي عطاونا في السؤال، ياك. اولا غنذكروا بواحد الخاصية بصفة عامة. عندنا واحد الدالة اف على الدالة جي، بغينا المشتقة ديالها تساوي، كنديرو كسر، كنديرو المشتقة ديال اف هي الاولى، ياك، اف بريم في جي بلا بريم ناقص اف بلا بريم في جي بريم على جي أس 2، يعني هذا المقام أس 2. صافي، نطبقوا هذه الخاصية في هذا سميتو. عندنا جوج دوال، اف هي مثلا اف هي اكس و جي هي اكس زائد او أس ناقص اكس. إذا تساوي، غنديرو كسر اكس بريم في اكس زائد او ناقص اكس ناقص اكس في اكس زائد او ناقص اكس بريم على اكس زائد او اكس أس 2. صافي، باينة تطبيق الخاصية. إذا غنحسبو اشتقاق راه ساهل، ياك. المشتقة ديال اكس هي واحد، يعني يبقى لينا اكس زائد او أس ناقص اكس ناقص اكس. المشتقة ديال اكس زائد او أس ناقص اكس راه حسبناها كاع في جي لاكس، جي لاكس، ياك. إذا كتساوي المشتقة ديالها اللي حسبناها كتساوي واحد ناقص او أس ناقص اكس على اكس زائد او أس ناقص اكس أس 2. دابا شنو غنديرو؟ غنشرو. صافي، غنشرو هاد التعبير وغتبان لينا النتيجة، ياك. إذا تساوي اكس زائد او أس ناقص اكس ناقص اكس في واحد، يعني ناقص اكس ناقص اكس في ناقص او أس ناقص اكس كتعطينا زائد اكس في او أس ناقص اكس، ياك، على داك التعبير دائما اللي في المقام أس 2. دابا عندنا هاد اكس مع ناقص اكس غيمشي حيت متقابلان. صافي، اذا غنمسح الفوق باش نكملو في الفوق. هادشي اللي لقينا، ياك. قلنا هاد اكس مع هاد اكس غتمشي، ياك. شنو غيبقى لينا؟ غتبقى لينا او أس ناقص اكس زائد اكس في أس ناقص اكس، ياك، على داك التعبير دائما اللي في المقام زائد ناقص اكس كل أس 2. دابا شنو غنديرو؟ غنعملو او أس ناقص اكس في البسط، ياك. غنعملو في البسط
ب او اس ناقص اكس تساوي، انا ملو ب او اس ناقص اكس عامل لي واحد زائد اكس على اكس زائد او اس ناقص اكس لكل اس 2. دابا شنو غنديرو؟ غنقادوها مزيان على الشكل اللي عطاونا هما، ياك؟ اذا تساوي واحد زائد اكس في او اس ناقص اكس. ردينا هاد او اس ناقص اكس اليمين، ياك؟ اكس زائد او اس ناقص اكس على او اس 2. جاوب لقينا صافي. دابا غنمشيو للسؤال الموالي، ياك؟ غندرسو الاشاره ديال اف بريم. اف بريم راه لقينا هادي، ونديرو داك الجدول التغيرات، ياك؟ غنمسح السبوره باش اذا قلنا غنشوفو الاشاره ديال اف بريم. غنعاودو، ياك؟ اف بريم ل اكس شحال لقينا فيها؟ اف بريم ل اكس تساوي اكس زائد واحد في او اس ناقص اكس على اكس زائد اس 2. غندرسو الاشاره ديال هاد الداله هادي، واش هي موجبه اولا سالبه. المقام دائما موجب، علاش؟ حيت عندنا اس 2 صافي. المقام راه مشى دابا، المقام موجب. وواحد الخاصيه اخرى، ياك؟ دائما الاكسبونونسيل موجب مهما يكون الاس ديال الاكسبونونسيل. مثلا اكسبونونسيل اس ناقص واحد راه موجب، هذا عدد موجب. اكسبونونسيل اس ناقص اكس زائد واحد مثلا راه موجب صافي. دائما الاكسبونونسيل موجب. اذا عندنا المقام موجب، آه موجب، ياك؟ وعندنا الاكسبونونسيل اس ناقص اكس حتى هو موجب. اذا بقى لينا اكس زائد واحد. ما يمكنش نقولوا راه موجبه ولا سالب، مازال ما عرفنا، ياك؟ اذا غنحلوا ديك المعادله كيف ما درنا في الجي، غنحلوا ديك المعادله. اذا اذا 5 يعني الاشاره ديال اف بريم تساوي 5 ديال اكس زائد واحد. يعني الاشاره ديال هذه كتعلق غير باكس زائد واحد. علاش؟ حيت هذا التعبير المقام موجب و اكسبونونسيال ناقص اكس موجب. اللي تيهمنا هو اكس زائد واحد. خصنا نحددوا الاشاره ديالو ونحلوا المعادله ونديروا داك الحل في جدول التغيرات صافي. اذا غنحلوا هذه المعادله اكس زائد واحد تساوي صفر. اكس زائد واحد تساوي صفر تكافئ، هذه معادله سهله، يعني اكس يساوي ناقص واحد صافي. هذا الحل عاوتاني غنديرو في جدول التغيرات. دائما الحل اللي لقينا في المعادله ديال المشتقات كنديرو في جدول التغيرات. غنديرو بعدا مجموع التعريف من ناقص لنهايه حتى زائد لنهايه، والحل اللي لقينا ناقص واحد. الحل ديالاش ديال هذه المعادله اكس زائد واحد فين اكس زائد واحد في اين تنعدم في ناقص واحد. اذا الاشاره اللي حدا اكس كنديروها على اليمين ديال الحل والعكس على اليسار. يعني غنجيو لحدا اكس. اش من اشاره حدا اكس؟ يعني موجبه ما كتبانش، غنديروها على اليمين. هذه خاصيه، دائما الاشاره ديال اللي حدا اكس كنديروها على اليمين ديال الحل هنا، وهنا على اليسار يعني العكس، يعني ناقص صافي. واش كتعني زائد؟ كتعني تزايديه، وناقص كتعني تناقصيه. لقينا غنعمرو هذيك. حسبنا ان عند ناقص لنا شحال لقينا فيها؟ عند ناقص لنا صفر، ياك؟ صفر.
وعند زائد النهاية لقيناها واحد. هنا غنحسبو الصورة ديال ناقص واحد بالدالة اف، غتعطينا واحد على واحد ناقص او. غنعوضو غير غنحسبو اف اللي ناقص واحد راه تعطينا واحد على واحد ناقص او. صافي. اذا دابا غنديرو معادلة المماس. السؤال الموالي ياك، معادلة المماس. بصح السبورة. اذا معادلة المماس عند اصل المعلم. اشنا هو الافصول ديال اصل المعلم؟ هو صفر. يعني معادلة المماس عند النقطة اكس تساوي صفر. خصنا نعقلو اولا على واحد الخاصية. معادلة المماس دائما كتكتب بحال هذا الشكل: y يساوي اف بريم ديال النقطة اللي عطاونا نحددو المماس عند ديك النقطة ياك. يعني اكس صفر غنعتبروها اكس صفر بصفة عامة في اكس صفر ناقص او لا اكس ناقص اكس صفر زائد اف لاكس صفر. صافي. اف بريم لاكس صفر في اكس ناقص اكس صفر زائد اف لاكس صفر. يعني y تساوي اف بريم هذه اكس صفر. اش من نقطة عطاونا عند صفر، يعني غنعوضو داك اكس صفر بصفر عامل لي اكس اللي هو ثابت ناقص صفر زائد اف لصفر. دابا بقى لينا اف لصفر نعرفو شحال كيساوي، او اف بريم لصفر. اف بريم لصفر غنمشيو للمشتقة اللي لقينا ديال اف ياك، المشتقة اف بريم، وغنعوضو كل اكس بصفر غتعطينا واحد. يعني غنلقاو واحد الا عوضنا في اف بريم، حيت عندنا اف بريم لصفر، يعني غنحسبو الصورة ديال صفر في المشتقة في اف بريم، وفي اف لصفر غنعوضو بصفر في الدالة اف غتعطينا صفر. يعني هادي لقينا فيها واحد اكس ناقص صفر زائد صفر. علاش؟ حيت اف لصفر تساوي صفر. غنقادوها مزيان. اذا دائما y x الى نشرنا واحد في اكس واحد في ناقص صفر صفر زائد داك صفر صفر، يعني غتبقى لينا y يساوي x. هذه هي هذا هو المستقيم المعادلة ديال المماس. اذا معادلة المماس هي y يساوي x. شنو بقى لينا عاوتاني؟ اش من سؤال؟ اذا في السؤال الموالي عطاونا نبينو x ناقص f ل x انها تساوي x في جي ل x على جي ل x ناقص واحد. خصنا اولا نعقلو على التعبير ديال جي ل x. جي ل x يساوي x زائد او اس ناقص x ناقص واحد ياك. اذا غنبداو من x ناقص f ل x تساوي x ناقص، غنعوضو اف ل x بالتعبير ديالو ياك، يعني x على x زائد او اس ناقص x تساوي، غنعملو بناقص x ياك في كلشي، يعني ناقص x عامل لي واحد ناقص واحد على x زائد او اس ناقص x ياك. وداك وسط القوسين غنعملو غنحدو المقام، يعني يساوي x الداخل ديال القوسين غنوحدو المقام واحد او لا
لو حنا المقام يعني إكس زائد أو أس ناقص إكس ناقص واحد على إكس زائد أو إكس أس ناقص إكس. صافي. إذا دابا بانت لينا جي لي إكس في البسط، هاهي إكس زائد أو أس ناقص إكس ناقص واحد، هاديك هي جي لي إكس، غنعوضوها بالجي لي إكس ياك. ولكن المقام معندناش جي لي إكس زائد واحد، خصنا نضيفو واحد ناقص واحد بحال إلا ما زدنا والو. في المقام غنضيفو واحد ناقص واحد، غنديرو زائد ناقص واحد ناقص واحد زائد واحد، يعني عددين متقابلين بحال إلا ما زدنا والو يساويان صفر، ناقص واحد زائد واحد. صافي. وغنعزلو إكس زائد أو أس ناقص إكس ناقص واحد، غنعزلوهم بين قوسين، هاديك هي جي لي إكس. ها واحد جي لي إكس في الفوق، وعندنا جي لي إكس في التحت زائد هاد واحد. صافي. إذا غنعوضو عندنا بعد هاد إكس، هادشي اللي بين قوسين هو جي لي إكس في المقام عاوتاني، هادشي اللي بين قوسين هو جي لي إكس زائد داك واحد. صافي. اذا غنبينو الاشاره ديال هادشي اللي لقينا، ومنه غنستنتج ان سي اف فوق إيكغيك يساوي هاد المعادله اكس اولا لتحت ياك. غنمسح. غنعاود ياك اكس ناقص اف ل اكس، شحال لقينا فيه؟ راه بينا اكس في جي لي اكس على جي لي اكس زائد واحد. دابا خصنا نشوف واش التعبير هذا موجب او لا سالب ياك، يعني التعبير هذا خصنا نعرفو واش موجب ولا سالب. علاش ردينا جي لي اكس؟ حيت عندنا في السؤال الاول كاع بينا ان جي لي اكس اكبر من صفر يعني موجبه. اذا غنشوفوا المقام واش موجب. عندنا جي لي اكس اكبر من صفر موجب، جي لي اكس موجب زائد واحد حتى هو موجب، يعني المقام موجب، المقام مشى ياك. وعندنا عاوتاني جي لي اكس اللي في الفوق في البسط موجبه، ولكن اكس ما عرفناش واش موجبه او لا سالبه. اذا غنديرو الجدول، غنحلو بعد المعادله اكس يساوي صفر يعني اكس نيت يساوي صفر. صافي. اش من تعبير كنقلبوا على الاشاره ديالو هو اكس، حيت ما عرفناش التعبير ديالو. اذا هنا غنديرو اكس. صافي. فين كاين عدم هاد اكس؟ في صفر. غنشوفوا الاشاره اللي حدا اكس كنديروها على اليمين، وفي اليسار كنديروا العكس. يعني اش من اشاره عندنا هنا حدا اكس هو زائد، وعلى اليسار ناقص. صافي. هادشي اللي لقينا. اذا من صفر هنا زائد لهنايا دائما الى لقينا في سميتو الى لقينا علامه زائد يعني موجب، نقول ان سي لي اف يعني فهذا سميتو هنا من صفر حتى زائد لهنايا عندنا التعبير هذا ناقص اف ل اكس موجب زائد يعني اكبر. صافي. والعكس هنا ناقص يعني سالب، التعبير هذا سالب. صافي. باين ياك. علاش درنا هاد الجدول؟ حيت بغينا نحددو الاشاره ديال داك التعبير باش نعرفوا واش اكس ناقص اف ل اكس موجب او لا ناقص. ولقينا في الجدول هنا في هذا المجال اكس ناقص اف ل اكس موجب يعني اكبر من صفر، ولقينا في هذا المجال انه سالب يعني اصغر من صفر.
وغنقادو هاد التعبير مزيان. الى ردينا اف لاكس لداك الطرف، يعني اكس اكبر من اف لاكس، وانا عاوتاني اكس اصغر من اف لاكس. اذا غنقولوا النتائج. اذا عندنا في هذا المجال هذا عندنا اكس هو اللي كبير. اش كيعني اكس هو اللي كبير؟ كيعني ان المستقيم ديال المعادله y يساوي اكس هو اللي كاين في الفوق على السي ل اف. صافي. وهنا عاوتاني العكس في هذا المجال، ان اف ل اكس هو الكبير، يعني السي ل اف هو اللي كاين في الفوق. صافي. اذا غنديرو التأويلات. قلنا في المجال زائد لنا صفر سي ل اف او لا الدلتا، سموه الدلتا ياك داك المستقيم y يساوي x، سموه الدلتا فوق سي ل اف في المجال صفر ناقص لنهاية سي ل اف فوق الدلتا. هذا هو التأويل الهندسي. صافي. اذا دابا غنمشيو للشكل ياك. غنمشيو للشكل. غنرسمو المعدن. هنا واحد، هنا جوج، هنا ناقص واحد، ناقص جوج، ناقص واحد، ناقص جوج، واحد، جوج. اذا غنمشيو اولا غنمشيو لجدول التغيرات ديال اف ل اكس. عندنا الصوره ديال ناقص واحد هي واحد على واحد ناقص او، وراه عطاونا في السؤال الخامس عطاونا القيمه ديال واحد على واحد ناقص او. شحال كتعطينا؟ 0.6. غنرسمو ديك 0.6 هي هادي تقريبا، هاد النقطه فين كيمر المنحنى. صافي. وغنرسمو المقاربات، غنرسمو المقاربات اللي لقينا في النهايات. النهايه عند زائد لا نهايه شحال لقينا في سميتو؟ لقينا واحد، يعني y يساوي واحد. فين هو y يساوي واحد؟ عند زائد لا نهايه. هو هذا واحد المقارب. y يساوي واحد. والمقارب الثاني هو y يساوي صفر بجوار ناقص لا نهايه. هو هذا. كانت هو نيت محور الأفاصيل، يعني y يساوي صفر. هادو هما المقاربين ياك. وغنرسمو سميتو داك المماس. شحال لقينا في المعادله ديال المماس؟ المعادله ديال المماس لقينا y يساوي صفر ياك. y يساوي x عفوا. اذا كنختاروا جوج نقط باش نرسموا داك المماس. مثلا كنعطيو y صفر، شحال كيعطينا y صفر؟ النقطه الاولى. كنعطيو x واحد كيعطينا y واحد، يعني واحد واحد. هذا هو المماس. كيمر من جوج نقط حددناهم. هذا هو المماس. صافي. دابا غنرسمو. اذا عندنا لدينا سي ل اف
سي لي اف يمر من اصل المعلم و... وهذا المستقيم هو الممس، يعني غيمر من صفر وغيمس هذا المستقيم وغيمشي. بما ان هذا المستقيم اللي بالاحمر هو المقارب، يعني غيكون قريب، غيمشي قريب من المستقيم إكغيك يساوي واحد. هنا واحد صافي، يعني غيكون مقارب. هنا عاوتاني خص السي اف غيمر من هاد النقطة، هاد النقطة يعني ناقص واحد، الصورة ديال ناقص واحد هي 0.6، يعني غيمر عاوتاني من صفر وغيكون مماثل لهاد المستقيم وغيمر من هاد النقطة. ولكن عندنا إكغيك يساوي صفر مماس هاد المستقيم، مماس مقارب، يعني غيطلع غيطلع وغيكون عاوتاني مقارب ل إكغيك يساوي صفر. هو هذا هو الشكل. وشكرا.